السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا في دروس الصباح. في هذا الفيديو إن شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه approche sociologique, politique et juridique de finance publique. Donc غادي نشوفوا دوك المقاربات ديال finance publique avec les autres sciences. déjà شفنا la science économique, mais دابا غادي نشوفوا sociologie ou politique ou juridique. Donc voilà, approche sociologique et politique de finances publiques. Donc voilà, approche sociologique. Les finances publiques sont intimement liées à la sociologie, notamment dans le domaine fiscal. L'État escompte les effets sociaux déterminés. Donc voilà, sociologie et donc le lien avec les finances publiques et sociologie. Donc العلاقة ما بين فينانس بيبليك الماليه العامه وعلم الاجتماع كاين واحد العلاقه وطيده بيناتهم. دونك انتيميمون علاقه وطيده بيناتهم. دونك فوالا لي زيكزونيراسيون فيسكال. دونك فوالا اهم حاجه هنا في الفيسكاليتي العلاقه ديالهم كتجلى في الفيسكاليتي. دونك لي زامبو بروغريسيف، دونك لي زامبو كرواسون، لي تاكس دو لوكس. لي تاكس دو لوكس هما كيكون واحد الرسوم المطبقه على لي برودوي دو لوكس باغ اكزومبل. دونك فوالا les produits de luxe. Donc les sociétés qui font la vente, qui font le commerce, fait les produits de luxe qui comptent. Donc les sociétés quand ont des taxes de luxe, qui sont les taxes de luxe, la définition. Donc voilà, le soutien des produits de base. Les produits de base راكم عارفين هما دوك المنتوجات الأساسية اللي ضروري الإنسان خاصو يعيش بهم، البوطة، الغاز، etc. Donc voilà, la politique de crédit reflète des préoccupations d'ordre social. La conception sociologique des finances publiques consiste en l'étude des décisions et de leurs moyens d'exécution par lesquels les gouvernants assurent la répartition entre groupes sociaux des charges publiques, réserve de la gestion administrative et du développement économique et social de l'ensemble national. Voilà, هنا من هادشي كامل اللي بغاو يقولوا لينا هو انه لا غولاسيون انتر لا سوسيولوجي اي الفينانس بيبليك دونك هي كتجلى في اعفاءات ضريبيه. دونك لي زيكزونيراسيون فيسكال باغ اكزومبل. دابا كيف ما كنعرفوا في ليطا مودرن توجور عندنا ديفيسيت بيدجيتير. ديما الدوله كيتخصها الفلوس. ديما توجور ملي كتسمع ديفيسيت بيدجيتير خاصك تعرف راه لي ديبونس سوبيريور على غوسيت. راه المداخل المصاريف ديال الدوله اكبر من المداخل داكشي اللي كتدخل من الضرائب اكسيتيرا. دونك فوالا هنا الدوله علاش ما نسالوش واحد السؤال ونقولوا علاش الدوله ما تزيدش في الضرائب باش تطلع لينا لي غوسيت. الا زادت في الضرائب غادي يوقع واحد المشكل ومشكل كبير بزاف. اولا يقدروا يوقعوا لنا ضرائب، دونك باردون يقدروا يوقعوا لنا مظاهرات واحتجاجات، وكيف ما كتعرفوا يوقع الاضراب، يقدر يوقع حتى الاضراب. دونك لو وقع الاضراب وتوقفوا لي سوسيتي غير نهار راه ليطا راه كتخسر بزاف ديال المداخل ديالها، باسكو يعني دوك لي زامبو ما كتجيبهم على لي سوسيتي، ولي سوسيتي اللي كانت مضره واقفه دونك ليطا راه حتى هي متوقفه. دونك فوالا هذه اهم حاجه السوسيولوجيا علم الاجتماع. دونك فوالا و الا كانوا واحد احتجاجات وكيوقع بزاف ديال المشاكل دونك بسبب هذا السوسيولوجيا علم الاجتماع، يعني هذا الشيء علاش عنده واحد العلاقه وطيده مع الفينانس بيبليك. وحتى نفسيا يعني بسيكولوجيكمون فينانس بيبليك عنده مع البسيكو. علاش باغ اكزومبل ناخذ واحد الصالاري في واحد لا سوسيتي زادت عليها باغ اكزومبل ليطا لامبو. دونك ليطا راه ماشي غادي تزيد لامبو، راه ليطا ما خاصهاش تزيد لامبو، تشوف شي حل اخر. يعني لوغمونطاسيون ديال لي زامبو راه ماشي واحد السوليسيون اللي هو اوبتيمال. دونك فوالا دونك ناخذ نشوفوا ليكزومبل ديالنا واحد الصالاري من واحد باغ اكزومبل ليطا زاد على واحد لا سوسيتي اكس لامبو، واحد السالاري ايغريك خدام في هاد لا سوسيتي اكس. دونك ان فوا
ليطا باغ اكزومبل زادت على لا سوسيتي، حتى لا سوسيتي ملي غادي تبي تخلص السالاري حتى هو غادي تاثر وغادي تنقص ليها، تقول لها راه ليطا نقصات ليا. دونك وليطا غادي يزيد حتى على الكونسوماتور في التيفيا. كما كتعرفوا دونك الكونسوماتور كيف ما كتلاحظوا معايا كيتضرر نفسيا، وحتى الصالاري ما كيبقاش خدام مرتاح ملي كيشوف راسو انه خدام بواحد الصالير اللي ناقص. دونك دابا فهمتوا معايا ابروش سوسيولوجيك وحتى بسيكولوجيك باش تفهموا اكثر. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا في هاد السلايد. ابروش سوسيولوجيك اي بوليتيك دو فينانس بوبليك. دونك كيف ما كتعرفوا لا بوليتيك سي ان تري امبورطون وعندها علاقه واحد الغولاسيون ديريكت افيك لي فينانس بوبليك. لا سيونس بوليتيك عنده علاقه مباشره مع فينانس بوبليك. La relation entre les finances publiques et les sciences politiques reste étroite malgré les différents objets et de méthodologie. كيقول لك هنا العلاقه ما بين الفينانس بوبليك ولا سيونس بوليتيك وعلم السياسه كتبقى مباشره على الرغم من يعني الاختلاف ديال لوبجي، يعني لوبجيكتيف ديال شاك سيونس وحتى الميثودولوجي باش كيمشي الفينانس بوبليك وباش كيمشي السيونس بوليتيك. دونك نشوفوا العلاقه بالضبط في كتجلى. Certains théoriciens بعض المنظرون يعني considèrent les finances publiques comme une branche des sciences politiques du fait que c'est le système politique qui détermine l'emploi des instruments financiers. On parle de politique financière, de politique fiscale, d'économie financière. Donc voilà. كيقول لك هنايا بعض من المنظرون يعني كيقول لك راه الفينانس بوبليك هو واحد البرونش من لا سيونس بوليتيك، واحد البرونش من هو فرع من العلوم السياسيه. علاش؟ ان السيستيم بوليتيك كي ديتيرمين لومبلوا دي انسترومون فينانسيير. اون بارل دو بوليتيك فينانسيير، ملي كنقولوا ندوي على لا بوليتيك فينانسيير ودو بوليتيك فيسكال وديكونومي فينانسيير. دونك فوالا هنا ملي كتولي تسمع لا بوليتيك، ملي كتولي تسمع لا لوا دو، غنشوفوا هادشي ان شاء الله في شابتر 3 لا لوا دو فينانس. لا لوا دو فينانس ملي كيفوتي عليه لو بارلمون و كيكون هو بروجي، عباره عن بروجي في الاول شكون اللي كيديروا الغوفرنمون. دونك فوالا واللي كيدير اكزيكسيون هو الغوفرنمون. دونك البروسيسيس ديلابوراسيون دو لا لوا دو فينانس. دونك هنايا كنوليو ضروري كتدخل لي السياسه هنا. دونك ما كتسمع لو بارلمون والغوفرنمون، دونك هنايا كنولي يعني فينانس بوبليك كيولي عنده علاقه ب لا سيونس لي سيونس بوليتيك. با دونك فوالا هادشي اللي خاصكم تعرفوا في هاد الكابسي. Approche sociologie et politique de finances publiques. Approche politique. Par conséquent, il convenait que le choix budgétaire de l'État est d'abord un choix politique. Donc voilà, هذاك الشيء اللي قلت. دونك المتفق عليه انه كل اختيارات ديال الميزانيه ديال ليطا، يعني هذا البيدجي دو ليطا دابور هي عندها واحد الاختيارات اللي هي سياسيه. علاش؟ يعني شكون كيتحكم فيها، شكون اللي غادي يفوت عليها وشكون اللي غادي ينفذها، هو لو بارلمون اي لو غوفرنمون. Depuis la législation financière et les lois de finance اللي قلت ديجا، كيقول لك هنايا المشرع المالي ديال الماليه اي لي لوا دو فينانس والقوانين الماليه consistent par leur contenu et leur signification. دونك كيتكونوا من الكونتوني يعني المحتوى ديالهم اي يعني signification ديالهم دي زاكت éminemment politiques et sont préparés par le gouvernement. Déjà كيف قلت كيتبريباراو par le gouvernement. هادشي هو اللي très important خاصك تعرف معاه. Donc voilà, ils sont préparés, les lois de finances, elles sont préparées par le gouvernement, votées par le Parlement et exécutées par le gouvernement sur la surveillance de l'autre. Donc voilà. D'or, في la politique, la relation entre finances publiques et la politique est très important. Ils sont les lois de finances, elles sont préparées par le gouvernement. Ou qui donne une préparation qui se forme projet
de la loi de finances وكيتصوت عليهم البرلمان وكيتم التنفيذ ديالهم من طرف الحكومه. فوالا هادشي اللي كاين هنايا. وكما كتشوف معايا راه كاين واحد العلاقه اللي هي مهمه بزاف entre les sciences politiques et finances publiques, les finances publiques. Donc voilà l'aspect juridique de finances publiques. Donc هنا غادي نشوفوا juridique donc le droit. Le droit c'est un ensemble des règles. Donc juridiquement donc le droit c'est l'ensemble des juridiques. On trouve la relation entre juridique, le droit et le finance publique est très important. Donc voilà les sciences juridiques quand à elles constituent le cadre constitutionnel et l'instrument par lequel l'État crée, organise et gère ses finances. On parle alors de législative financière, de code fiscal, de législation douanière ou de droit budgétaire. Donc voilà, كما كتلاحظوا معنا هنايا انه لي سيونس جيريديك كيتكونوا من واحد الكادر كونستيتيسيونيل دستوري. علاش؟ حيت اصلا هذه الماليه عامه كتنظمها واحد القوانين. ملي كنولي ندوي باغ اكزومبل لا لوا اورغانيك دو لا لوا دو فينانس، يعني القانون التنظيمي لقانون الماليه، يعني هذا القانون التنظيمي من الاسم ديالو هو اللي كينظم ليا قانون الماليه اللي فيه واحد لونسومبل دي ريغل كي اورغانيز لو بيدجي. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك القانون بسبب هاد لي سيونس علوم القانونيه دونك هي لي ليجيسلاتيف فينانسيير. دونك المشرع المالي كيخرج لي واحد الكود فيسكال هو اللي فيه البورسونتاج ديال تيفيا ولياس وليير اكسيتيرا. دونك البورسونتاج خاصني نطبق على لياس او اي حاجه. دونك كيكونوا لونسومبل دي ريغل اللي غادي نطبق انايا باش غادي ناخذ هادوك لي زامبو كيكونوا كاينين في هاد الكود فيسكال. وبسبب جاني هاد الكود فيسكال دونك بسبب لي سيونس جيريديك. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا لي سيونس جيريديك عندها حتى واحد العلاقه اونتر لي فينانس بيبليك. دونك فوالا ليجيسلاسيون ديوانيير بحال المشرع ديال الديوانه. كل المشرع عنده بليزيور سبيسياليتي. هنايا كاين ليجيسلاتيف فينانسيير اللي مهتم غير بالفينانس كيشرع ليا في هذا المجال هذا، وكاين اللي في هذا المجال هذا، وكاين اللي دروا بيجيتير فهي عندها قانون ديالها خاصه بها. دونك فوالا droit des finances publiques et l'ensemble des règles كيف ما قلت procédure et outils. كيف ما قلت هي واحد مجموعه من لو دروا ديال الفينانس بيبليك، واحد المجموعه من القواعد يعني القانونيه والمساطر والادوات كي اونكادر اللي كتاثر ليا لا بريز دو ديسيزيون بيدجيتير، اللي كتاثر ليا هذاك اتخاذ القرارات ديال الميزانيه. دونك فوالا ملي الغوفرنمون كيجي كيبغي يتخذ واحد القرار كيتاخذوا سولون هاد لي ريغل، هاد لونسومبل دي ريغل اي بروسيدور و اوتيل، ماشي غير كيجي عشوائيا. ديبونس بيبليك يكوليكت دي زامبو باش بهدف انه يجمع ليا الكوليكت دي زامبو، باش يجمع ليا هادوك لي زامبو اللي هما سورس de recettes. Donc voilà, les recettes. Chaque pays a son fondement et mode de fonctionnement de son système budgétaire qui dépend des caractéristiques de son histoire et des apports et des rapports de force politique. Donc voilà, chaque pays هنا بيوضح لك بأنه كل بلد وكيختلف على الآخر من حيث دونك التشريع ديالو لي سيونس جيريديك ديالو. كل بلد عنده قوانين خاصه به اللي كتنظم ليه حتى هو هاد الميزانيه ديالو، النظام ديال الميزانيه وواحد داك والمميزات والتاريخ ديالو. يعني كل بلد كيختلف الاخر من حيث القوانين ديال اللي كتنظم الفينانس بيبليك. دونك فوالا هادشي خاصكم تعرفوه هنايا الكابسي. دونك فوالا هنايا غادي نشوفوا الديفينيسيون ديال البيدجي. الاسبي جيريديك دو فينانس بيبليك. Le budget. شنو هي البيدجي؟ البيدجي c'est un acte, l'acte par lequel sont prévues et autorisées les recettes et les dépenses annuelles de l'État. Donc voilà, ملي كتسمع البيدجي الميزانية، شنو هي الميزانية؟ الميزانية هي واحد l'acte par lequel sont prévues كيكون متوقع et autorisé ومسموح مسموح به. Donc voilà les recettes
باردون كيحتوي على لي غوسيت اي لي ديبونس انييل كل سنه كتكون سنويا ديال الدوله. دونك فوالا البيدجي كونستيتيي لي غوسيت اي لي ديبونس انييل دو ليتا. البيدجي هي واحد كتكون ليا من لي غوسيت و لي ديبونس سنويا ديال ليتا. دونك فوالا شاك اني غادي نشوفوا هذا الشيء ان شاء الله في لي برينسيپ budgétaire ان شاء الله غادي نشوفوهم. دونك فوالا البيدجي c'est un acte par lequel sont prévus et autorisés les recettes et les dépenses annuelles de l'État. كنعاود باش يكون داكشي واضح وتكون من دابا يعني كتعقل على داكشي تمشي لك حتى حاجه باش يكون داكشي واضح. دونك فوالا l'élaboration de ce budget c'est-à-dire préparation de ce budget كيفاش كده il se mise au respect de certaines règles techniques fondamentales du droit budgétaire. Voilà. Donc, l'élaboration de ce budget خاصها تحترم ليا مجموعة من القواعد القانونية والتقنية اللي كتكون أساسية اللي كتنظم ليا يعني هي اللي الدروا بيدجيتير، يعني واحد القوانين اللي كتنظم ليا الدروا بيدجيتير اللي شفناها غير دابا شوية في لاسبي جيريديك. دونك فوالا هادشي اللي خاصكم تعرفوا هنايا. لا ناتير لو مونطون، دونك فوالا الميزانية لا ناتير ديالها لو مونطون et l'affectation, c'est-à-dire la répartition des ressources. L'affectation des ressources, c'est-à-dire la répartition des ressources. Donc, synonyme de la répartition, toujours l'affectation. Et des charges de l'État sont déterminées par la loi de finances. La loi de finances, هو اللي كيحدد ليا donc voilà هو اللي كيحدد ليا les dépenses de l'État. كيكون فيه كلشي هاد la loi de finances كيكون سي كلير وغنشوفوا هادشي ان شاء الله في لي برينسيپ ترونسبارون الشفافيه وداكشي يكون واضح وكيفاش داكشي ان شاء الله غنشوفوه مزيان. دونك فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا معايا هادشي. دونك فوالا البارتي الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا الفينانس بوبليك او ماروك وغادي نشوفوا اخر بارتي في شابيتر 1 لو كادر جينيرال دي فينانس بوبليك. دونك فوالا الفينانس بوبليك او ماروك غنشوفوا كيفاش دار الفينانس بوبليك او ماروك لوريجين ديالو التطور ديالو ايفوليسيون ديالو السورس دو دروا بودجيتير. دونك غنشوفوا هادوك المصادر ديال الدروا بودجيتير او ماروك ان شاء الله. ما نساش لقيت واحد سند لحظه في الفيديو. شكرا للمشاهده وما نساش تابونا الا مازال ما تابونيتي خلي شي كومونتير لايك الفيديو الى عجبك. شكرا مرة أخرى.